السلام عليكم الاخوان. اليوم ان شاء الله بحول الله جيت نهضر لكم شوية على هاد الطوطال 5W30 كما كتشوفوا معايا الاخوان. باقي شحال من واحد تي باقي عنده داك التفكير بانه نتاع المكازات تيكونوا مزورين على ديال station، يعني كيكون الفرق بين ديال المكازا وديال station. الاخوان الله يرضي عليكم، لا باقي تيقوا اي حاجة سمعتوها، لا باقي تيقوا اي حاجة سمعتوها. دابا واحد كيخسر الصورة، الله تيخسر شحال من واحد الصورة ديالته قدام الناس، كيقول ليه لا لا المكازات عندهم مزوره. علاش تا مزوره؟ كون كان شي حاجة ما قانونيش عندهم المكازات متفق معكم، يقدر يكون ال contrebande عند شي مكازات، ولكن ماشي كلشي. راه ما يمكنش مكازات تكون معروفة ودير contrebande الاخوان، راه هذا راه ما يمكنش يتقبلوا العقل. مكازه معروفة وسنين وهي خدامه مع ال client، ما يمكنش دير ال contrebande، حيتاش ال contrebande راه الزيت، وخصوصا بلا ما نهضروا على contrebande، نهضروا الزيت الا كانت مغشوشه ولا مزوره راه كيبان العيب، كيبان العيب. الا دار شي واحد السيارة ديالته باع لواحد اخر، باع كل نهار تيبيعها، راه شهر شهرين كاع نعطيو كاع عام راه غادي تشد، غادي تشد، غادي يبان العيب. يعني غادي داك السيد اللي شرا من عنده الزيت غادي يطلع عليه المشكل في السيارة ديالته، يعني من الزيت غادي يعرفوا راه الزيت مغشوشه. كما قلت لكم شحال من واحد كيقول لك station لا ديال station original على ديال المكازات. ايوا علاه بي وريني شي حاجة كتبين ليا بانها هذه ديال المكازات تتكون مزوره. ما يمكنش الاخوان. ها انتم ها ال code-barres كما كتشوفوا معايا، ها هو ياك، ها الطبعة هو في الغلاقه كما كتشوفوا معايا، ها هي شفتوها الاخوان، هي توتال مطبوعة. ها انتم الاخوان ها ال série ديالها، ها هو يتحبكم ممسوح، ها هو كما كتشوفوا معايا، ها انتم. ولا نسيت ولا تلفتي كاع، ها ال code-barres كما كتشوفوا معايا، ها هو. كتهز التليفون، كنا عندنا التليفونات، سير دير www.total.ma، ها هو ال site ديالهم، ها هو بلاتي نجبدو لكم عفوا، ها هو، ها هو الا كان تيبان لكم ال site ديالهم، ها هو، ها هو www.total.ma. كيطلع لك ال scan، تتسكاني ليهم هاد ال code-barres، كيطلعوا لك المعلومات عليها كاملة. الا كانت مزوره ما يطلعوا لك والو، كيطلعوا لك عاوتاني هاد ال produit ما عندهمش في المنتجات ديالهم كما كتشوفوا معايا، ما عندهمش في ال système ديال توتال ديال المنتوجات ديالهم، يعني مزور. اما الا سكانيتي لهم هاد ال code-barres ديالهم، ها هو الاخر الصغير، ضروري جوج. ثاني حاجة هاد الصغير كاع ما تيكون في المزورة. الا سكانيتي لهم هذا سوا هذا سوا هذا، خصوصا سكاني لهم هذا الكبير، كيطلعوا لك كاع les informations ديال هاد البيدو وتزيت، خصوصا الزيت كلها en général الزيت. كما قلت لكم ما باقيش تديو هاد الفكرة، حيت جا واحد ال client قال لك لا شنو هو الفرق بيناتهم، علاش نتوما ناقصين شوية في الثمن وهما. راه كنت شرحت لكم هذا الشيء الاخوان في واحد الفيديو، راه بلا ما نبقاو نعاودوا راه تلقاوه في القناة. راه الفرق بانه حنا تنقصوا في الثمن، حنا راه كنبيعوا ما كنبيعوش بالطريفه، هما كيبيعوا بالطريفه، هما خصهم يبيعوا لك بالربح نتاع الفلترات وداك الشيء. حتى حنا راه عطاونا هذاك الثمن نبيعوه به، ولكن حنا ما كنبيعوش. علاش؟ كنقصوا من هذاك الثمن ولكن كنخرجوا معاه الفلترات. ما يمكنش تبيع الزيت بواحد الثمن غالي وتخرج معاه فلترة الزيت وفلترة اللير وفلترة المازوت، راه شوية قاصحة. ال client تا هو راه كتجي شوية قاصحة. حنا كنقصوا واحد شوية، وماشي كنقصوا نيت، كنقصوا واحد minimum maximum نقصتي كاع في هاد 5 طون حتى 50 درهم كتنقصها، ولكن كتخرج مع الفلترات، فلترة الزيت، فلترة المازوت، فلترة اللير، كتبيعهم باش يلاه تجيك واحد البركة معاهم. اما حنا راه عطينا الورقة باش من توتال، من شركة توتال الاصلية، باش تبيع بهذاك الثمن، ولكن ما يمكنش، خصك ضروري تنقص، حيت جميع المكازات اللي تيبيعوا هاد الزيوت وهاد الشيء اجزاء السيارات ناقصين شوية في الثمن باش يخرجوا الفلترات ديالهم مزيانين. وما كنعممش انا، ما كنقولكش انا كلشي عنده original، كاينين شي وحدين تيخدموا بالغش وداك الشيء، ولكن راه ما يمكنش. قلت لك المكازات تكون قديمة، محل يكون قديم في ال domaine ديالو، وعنده clients ديالو صحاح وعنده كلشي، ويجي يدير لكم يدير الزيت مزوره ويبدا تيبيع عليهم. حتى راه غادي يبان كما قلت لكم. شكون تيدير هكاك؟ اللي عندي الله بدا وتيشد من هنا وتيشد من هنا وتيشد من هنا، تيدير التخلويط وكيبان. وشي تيوصلها لشي دوك ال client كيحصلها عنده client، كيوصلها لواحد اخر، كيوصلها لواحد اخر، كيوصلها، ما باقي تيوصل حتى شي واحد. ديك الساعة هذا هو فين تيبان المشكل. داكشي علاش كنقول لكم ديما سولوا على المكازات، تا تلقاو شي magasin متاكدين منها معروفة شويه، تكون هي معروفة مزيان بالجودة ديالتها وبسميتو بالثقة ديال المنتوج ديالها، صافي كتوكل على الله كتقدى من عنده. وقلت لكم كما قلت لكم الا تلفتي راه ال code-barres، دخل قلت لك W ال site ديال جوجل، دخل الانترنت ديال www.total.ma وغادي يطلع لك بلاصة السكانر تكون صغيرة الفوق، كتكون سكاني تتقول لك سكاني لي هاد ال code-barres. الاخوان ها هو كما قلت لكم كتسكانيه راه بالتليفون، كتورك عليها كتخرج لك direct الكاميرا بلاصة ال scan، كتصور لهم هاد ال scan، كتسكانيه صافي كيطلعوا لك جميع المعلومات. الا كانت مزوره ما كيطلعوا لك والو، كيكتبوها لك في هذيك ال recherche، يقول لك اودي هاد المعلومات ما متوفراش عندنا حاليا، يعني راه كتعرف البيدو مزور. ديك الساعة كترجع عند مولاه كتقول له اللي كاين اللي كاين اللي كاين، وتتفاهم انت وياه واش بغيتي دير معاه، واش ترجع ليه بيدو ولا شوف واش دير معاه. هادشي الاخوان، هادشي اللي كاين. كان هذا هو الفيديو الاخوان، السلام عليكم.